السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. بعد ما تحضري هيدا الفيديو وتطبقيه لعائلتك استعدي انه البروستد حينطلب دايما منك. كتير طيب وكتير لذيذ، والاهم من هيك انه شغل البيت اخد النكهة كاملة لجوا واخد الاستواء كامل، حيكون مستوي من عندك من جوا ومقرمش من برا كمان، مع نكهة كتير طيبة وكتير لذيذة. ما حطول كتير بالمقدمة، حنبلش دغري بالفيديو. نبدأ ب3 كوب حليب سائل، يفضل يكون بارد كرمال ما ننزل حرارة الدجاج عنا. منضيف عليهم 5 ملاعق كبار من عصير الليمون الحامض، منحركهم وبنتركهم لمدة 5 دقايق. منضيف ملعقة صغيرة من كل نوع فلفل أسود وتوم بودرة، وكمان ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون والملح. منضيف عليهم ظرف من بودرة مرقة الدجاج، هي سهلة تنخلط معنا وتدوب بشكل أسرع من المكعبات. نخلط بشكل جيد حتى يمتزجوا، وبعدين كمان بس تنظيف البيت حيمتزجوا بشكل أسرع عنا. بس تخلص معكن حتكون ريحتها كتير حلوة لخلطة الناقع، وحتعطي طعم كتير طيبة للدجاج عنا. منضيف 2 بيض، وكمان بدنا نخلطهم بشكل جيد. البيض بيخلي خلطة الطحين تتلزق عنا بشكل أسرع، كمان بيحافظ على الرطوبة جوا الدجاج بإنه ما ينشف الدجاج جوا عم ينقلى. القوام النهائي بهيدا الشكل سائل، ما بدنا يكون فيه بقايا من البيض إصلا ما انخلطت، بدنا اياهم ينخلطوا بشكل كامل. عندي هون دجاجة كاملة، الحد الأقصى لوزن الدجاجة هو 1.2 كيلوغرام، يعني 1200 جرام. بدنا نعمل شقوق على الدجاج بهيدا الشكل حتى نسرع الاستواء وتسرع امتصاص الخلطة اللي بدنا ننقع فيها. بهيدا الفيديو مستعملة أنا الحد الأقصى لوزن الدجاجة حتى ورجيكم إنه حتى هيدا الوزن حيكون مستوي عنا كمان. وطبعا كل ما كان وزنها أقل كل ما أفضل، وكل ما كانت حتطلع أطرى معنا وأطيب. بدنا نحط الخلطة بالبراد لمدة 4 ساعات على الأقل، كل ما وقت أكتر كل ما أفضل. لخلطة التغليف بدنا 2.5 كوب من الدقيق يكون منخول، منضيف عليهم 1 كوب من نشا الذرة. للبهارات بدنا ملعقة كبيرة كزبرة يابسة، توم بودرة، وحبق مجفف. هول البهارات فينا نحط ملعقة كبيرة لأنه منن حادين كتير، بينما البهارات الحادة أكتر بدنا نحط ملعقة صغيرة منن. فبدنا ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، ملعقة صغيرة من الفلفل الأحمر الحلو، وملعقة صغيرة من الزنجبيل، وملعقة صغيرة كمان من الملح. والمكون اللي كتير بيعطينا مفعول حلو 2 ملعقة صغار من البيكنج باودر. دوروا بهيدي الوصفة انه يخلي جلد الدجاج مقرمش، ما يشرب كتير زيت ويطلع مثل العجين عنا. بدنا نضيف عليهم ظرف من بودرة مرقة الدجاج، فعلا كتير بتعطي طعم طيب. نحنا ما كل يوم نعمل بروستد بالبيت، بنفس الوقت بدنا نحصل على طعم مثل اللي بنشتريه جاهز واطيب كمان، فبدنا نضطر انه نعمل تعديلات على الوصفات ونضيف اشياء طيبة عنا تعطينا طعم كتير طيب وكأنه جاهز واطيب. وهيدا الدجاج حطيته 4 ساعات بالبراد. انا دايما بمشي على اقل شي انا قلتلكن عليه حتى ورجيكن انه حتى لو اقل مدة كمان نحصل على طعم كتير طيب ان شاء الله. نفتح كيس على جنب، منشيل من خلطة الدقيق اللي عملناها منحطها بالكيس. هيدي بتفيدنا بانه احنا اذا ما استعملنا كل الخلطة ما بتنتزع، ما بيكون قرب عليها دجاج، ففينا نخلي اللي على جنب يعني الجاط اللي حاطته على الشمال، كل شي بيضل منه فينا نحتفظ فيه لأكلات تانية. وبنفس الوقت هيدي الطريقة بتغلف الدجاج بشكل أحسن وبشكل أكبر. بدنا نخلطهم منيح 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 جوا الكيس حتى تتغلف من كل الجهات. منحمي الزيت بشكل كتير منيح، بدنا الزيت يكون حامي كتير، ومننزل فيه قطع الدجاج بالمقلاية تاعت القلي، وكمان بالكيس اللي احنا حاطين فيه الطحين ما نكتر أكتر من 2 ل 3 قطع حتى ما يصيروا مكتسين فوق بعضهم وما ينخلطوا عنا بشكل جيد وما ينقلوا كمان بشكل جيد. دايما الاشياء على الخفيف من دون عجقة بتكون هيك اخدة مساحتها واخدة وقتها ورياحتها، بتطلع معنا نتيجة كتير احلى. كل قطعة من نزلة منعير الوقت من اول ما ننزلها، لانه يمكن القطع منكون نزلنا شي قبل شي،
وكمان منوس النار أول ما يكمش الطحين على الدجاج، نحسها كمشت على بعضها، منخفف النار، نتركها من 10 دقايق ل 15 دقيقة، ممكن أكتر شوي إذا كانت القطعة أكبر. وعادي جدا البهارات والطحين يروحوا من الطراف ويعملوا لنا هيدا اللون، منشيله بالملعقة بيرجع بيتكوم عنا، فعادي جدا، المهم القطعة عم تطلع عنا بشكل جيد وما تنلدع. بس تعملوا هيدي الوصفة حتلاحظوا انها منها شربانة زيت ابدا من جوا، طعم كتير طيب، النكهة واصلة لجوا الدجاجة، حتى القطع الكبار حتكون اخدة نكهة عندكم، كتير طرية من جوا، مستوية ومقرمشة من برا. حافتح صدر الدجاج قدامكم من هون تتشوفوه مستوي لجوا، والعادة بيكون منشف عنا، طالع اللحم بالعكس طري جدا، واصله النكهة لآخر نقطة منه، ومقرمش من برا كمان، واخد كل نكهة البهارات اللي عنا. وكمان نقطة مهمة ما سكرتها قبل، زيت القلي اللي عم تستعملوه لازم يكون زيت جديد حتى تحصلوا على نتيجة حلوة. بتمنى منكم تجربوا الوصفة، وكمان حافتح قطعة تانية تتشوفوها كيف مستوية من جوا، اخدة استواء على الاخر، مثل ما شايفين الطبقة الخارجية منها مزيتة ولا مبللة او مرطبة عنا، بالعكس ناشفة ومقرمشة. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، بتمنى تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.